وبعدين أنا سألت الفني من LG عن كلمة ثانك يو اللي شفتها في الغسالة في معرض بيتك، وقال لي الفني دي كلمة ملهاش لازمة، وده تاني خطأ. ده غير إنه سوري، ففي بعض الكلمات بتكون مختلفة من بلد للتاني. يعني أقول على حاجة هو مش فاهمني، حتى في شرحه للغسالة في أمور مش فاهمها، ومش عارف إنجليزي بدليل مش فاهم يعني إيه ثانك يو ولا عارف أهميتها، وحتى في شرحه لبرامج الغسالة. وحتى أنا كنت مجهزة بعض الأسئلة علشان أفهم، لأن نظام الغسالة مختلف تماما عن غسالتي القديمة، ولما حسيت مش فاهم مكملتش باقي الأسئلة. وده الخطأ التالت. والخطأ الرابع